حياكم الله، أنا فاطمة قيدار وهذه سنة تخرجي من الجامعة العراقية كلية الإعلام. إذا أنتم هسه تخرجتوا من السادس حياكم الله بكليتي. أقسام كليتنا قسم الصحافة، الصحافة الإذاعية والتلفزيونية، وعلاقات عامة. قاعاتنا التدريسية متكاملة، قاعة تفاعلية وقاعة ذكية، مكتبة إلكترونية ومكتبة ورقية، لا جريدة بعد. بين المحاضرتين تقدرون تستريحون في الكافتريا. معدلك 57، حياك الله بكليتنا، احنا نقبلك ويانا بكل اقسامنا، واذا كنت انت من الموهوبين فمعدلك 60 وتنقبل ويانا. قسطنا 900,000، مو بس هيجي، تقدر تسوي على دفعتين. بعد التخرج تقدر تداوم عندنا ماجستير وحتى دكتوراه. نوفر لك فرص تدريب مع عدة قنوات فضائية، مو بس هيجي، تقدر تجي تسجل عندنا، احنا عنواننا بعد العامرية مقابل مجمع البدور السكني وجنب مجمع نجمة السكني. حياكم الله.